التليفون. مين؟ ردي بسرعة. عمر بيه. يلا يلا. الو الو عمر بيك. يلا لقينا جوري، وضع منيح، لا ينشغل بالكم. عم بيقول لقوة. الحمد لله يا ربي. يا الله. هادي هادي. يولا وينك انت معي؟ الو، كيفك عمر بيك؟ جوري بنتي معك؟ ممكن احكي معها؟ مرحبا صالح افندي. جوري جنبي ووضع منيح، بس ما أنا بحالة تسمح لها انه تحكي. نحن هلا بطريقنا على المشفى الحكومي بصبانجا. طيب نحن حنروح لهنيك فورا. طيب بشوفكم. الو، ايه مسعودة، قولي لي شو صار؟ ها عن جد؟ ايه كثير منيح. لوين؟ لك مسعودة كيف بدي اروح لهنيك؟ انت من كل عقلك؟ السيارة ما فيها بنزين. لك والله تعبان وما في اتحرك، صار لي بالمخافر من الصبح وما استرزقت بليرة وحدة. اوف خلص روقي. طيب خلص راح اجي. خير شو في خاله؟ ما اغباني انا، يا ريتني سمعت كلمة امي ولا تزوجت بنت من هالعيلة، ما بيجي منهم غير النكد. وحدة بتطلع من مشكلة بتقوم بتفوت الثانية وراها. ايه بس شو اللي صار؟ فهمني. شو بده يصير يعني؟ هاي جوري خانم وصرت هلا شوفيرها الخاص، ولازم روح فورا جيب الخانم من المستشفى. انا عم اشتغل شوفير ببلاش لانه. طيب ومجد كيفه؟ اسمعي ميرا، بسفقك كف بلزقك بالحيط، فهمتي؟ سكري على السيرة يا بنت، بعدين انا ما فيني لحق على كل المشاكل. هي اخر مرة بتجيبي سيرته على لسانك. جوري انت منيحة؟ مجد رح يعيش معه. جوري، جوري، توليب قومي تعالي بسرعة، توليب قومي من النوم تعالي. أكيد صاير شيء، أكيد صاير شيء لجوري. شوفي يا رايحين، شوفي أبوها لجوري وإخواتها، أكيد صار شيء مو منيح معها ورايحين يشوفوها. تمام روق شوي جهاد، روق شو بك؟ رح أسألهم. خلص اطمن. مساك بابا، دقيقة شوي وبلحقكم. يلا تعال. أهلين توليب خانم. جوري لقوها. ايه منيحة، هي بالمستشفى. الحمد لله على السلامة مسعودة. إذا بدكم السيارة. تمام تمام. إذا احتجتوا أي شيء اتصلوا فيني فورا بيجي لعندكم. تصبحي على خير. ليه تقليب شو قالت لك؟ شو قالت لك؟ طمنيني. جهاد كل شيء تمام، بس انت روق. خلص لقوها لجوري. حبيبي خلص اهدى، لا تخاف جهاد، هي منيحة وأهلها هلأ رايحين لعندها يجيبوها. شكرا دوليب، شكرا، انت طمنتي لي قلبي. بتعرفي لو صار لها شيء والله كنت بموت، ما كنت بعيش بلاها. جهاد اسمعني منيح، اصحك اسمع منك هالحكي مرة تانية، اصحك. خلص تمام، جوري منيحة. انت شكلك كتير تعبان ومهموم، بدك جوري تشوفك وانت بهالحالة جهاد؟ كتير منيح، معناتها يلا على النوم. رح نام. يلا جهاد رح نام. يلا امشي. اتفقنا. أنا أصلاً رح خبرك أول ما جوري توصل. تمام. تمام جهاد؟ كله تمام. روح حبيبي. جوري رح ترجع، وعديني إنك رح تخبريني بس تجي. بوعدك وعد شرف. شكرا توليب. يلا حبيبي لازم ترتاح لو سمحت. طيب. أختي ليكي، ممكن تشتري لي قميص جديد؟ بابا هو آخر مرة اشترى لي. تكرم عينك جهاد، إذا بتحب منروح سوا منختار القميص. لا ما بدي، بس بدي جوري تشوفني حلو على طول. أنت من طول عمرك حلو جهاد. أنا صرت منيحة، معلش معلش تروح تشوفه لمجد لو سمحت، لا تتركه يموت. ايه خلاص رح شوفه، بس انت اهدي شوي، ما بصير تتعبي حالك. كرمالي روح اطمن عليه. طيب. طريقنا تسكر جوري، يعني ما ضل في شي بيناتنا لحتى نحكي فيه أبدا أبدا. بتحبيه يا جوري؟ وعن جد مصدقة انه هو كمان بحبك؟ ما حدا فينا له ذنب، الحب ما له شي بإيدنا لحتى نتحكم فيه. على أساس أنتي بتفهمي بالحب يعني؟ الواطي هاد اللي مفكرتيه رجال بيضحي بروحه كرمالك؟